بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول. الدرس الأول. حروف الهجاء المفردة. حروف الهجاء المفردة. ألف ألف باء باء تاء تاء ثاء ثاء جيم جيم حاء حاء خاء خاء دال دال ذال ذال راء راء زاء زاء سين سين شين شين صاد صاد ضاد ضاد طاء ضاء ظاء ضاء عين عين غين غين فاء فاء قاف قاف كاف كاف لام لام ميم ميم نون نون واو واو هاء هاء همزة همزة ياء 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 ياء